السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة إلكتروميكانيك إي تكنولوجي. أدعوكم للاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الاشتراك. في هذا الشرح أو في هذا الدرس سنتطرق إلى قاعدة ماسون، وما يطلق عليه بالفرنسية لا ريغل دو ماسون، وهذا اعتبارا لطلب أحد المتابعين لشرح هذه القاعدة لا ريغل دو ماسون. ما هي قاعدة ماسون؟ أو أين تستعمل؟ تستعمل في أنظمة التحكم الآلي، أو بشرح أدق في les fonctions de transfert، أو ما يطلق عليه بالعربية دالة التحويل، دوال التحويل. يعني نقوم بتبسيط دالة التحويل التي تكون معقدة باستعمال قاعدة ماسون. هي تستعمل les fonctions de transfert très compliquées بالفرنسية. La règle de Masson: la transmittance d'un graphe de transfert d'entrée XE et de sortie XS est déterminée comme suit. HP هي la fonction de transfert، أو ما يطلق عليه بالعربية دالة التحويل، تساوي la somme PI delta I sur delta I égale 1 jusqu'à N. C'est la somme jusqu'à N. la somme هو المجموع، يعني بالعربية هو المجموع، وهذه هي القاعدة العامة. الآن سنشرح ما هي القيم PE ودلتا I ودلتا. Delta, c'est le déterminant du graphe donné، أو ما يطلق عليه بالعربية محدد المخطط، وعلاقته تساوي delta égale 1 moins la somme BI plus la somme, le produit BI BJ moins la somme BI BJ BK plus إلى غير ذلك. يعني دلتا تساوي 1 ناقص مجموع جميع المسارات. BI هي مجموع جميع المسارات، بلس يعني زائد مجموع حاصل ضرب كل مسارين غير متماسين، BI و BJ غير متماسين، ناقص مجموع حاصل ضرب 3 مسارات غير متماسين، وإلى غير ذلك إن وجدت يعني المسارات. يعني بشرح أدق، عند وجود مسارين نستعمل مجموع حاصل ضرب كل مسارين إلى غير ذلك. قلنا أن القاعدة، قاعدة دلتا، تحسب 1 ناقص مجموع BI. قلنا BI هو مجموع جميع المسارات زائد مجموع BI BJ، وهو مجموع حاصل ضرب كل مسارين غير متماسين، ناقص مجموع BI BJ BK، وهو مجموع حاصل ضرب 3 مسارات غير متماسين، إلى غير ذلك. إن وجد لدينا 4 مسارات يكون لدينا مثلا زائد مجموع BI BJ BK BE ثم ناقص. تلاحظون هنا الإشارة ناقص ثم زائد ثم ناقص ثم زائد. هذا هو كيفية حساب دلتا محدد المخطط. N, le nombre des parcours directs de l'entrée XE à la sortie XS avec un nœud doit être
traversé qu'une seule fois. N هو عدد المسارات. ن هو العقد أو عقدة N. ننتقل الآن إلى التفصيل. BI transmittance de la boucle NI. BI. قلنا BI هو مجموع المسار، يعني المسار عند زيادة المجموع يكون مجموع المسارات. مجموع BI BJ la somme des produits des transmittances des boucles disjointes 2 à 2. قلنا هو مجموع حاصل ضرب كل مسارين غير متماسين. BI la somme BI BJ BK somme des produits des transmittances des boucles disjointes 3 à 3، يعني مجموع حاصل ضرب ثلاث مسارات غير متماسين. PI ننتقل الآن إلى PI la transmittance du parcours direct NE obtenu en faisant le produit des transmittances des boucles du parcours I. يعني تحسب PI هو المسار المباشر. PI هو المسار المباشر ويتم حسابه باستعمال لو برودوي، يعني بالضرب كما قلنا BI BJ BK. Delta I déterminant du graphe obtenu en supprimant tous les nœuds traversés par le parcours I. يعني دلتا I هو محدد المخطط. نتم استخراجه عبر إزالة العقد. الآن ننتقل إلى نكمل هذه الملاحظة. À chaque parcours I correspondant à un delta I. في كل I يوجد دلتا I. ننتقل الآن إلى مثال بسيط توضيحي فقط لفهم هذه القاعدة. Exercice d'application. مثال. تلاحظون الآن ELP SLP. ELP هو المدخل أو ما يطلق عليه بالفرنسي l'entrée. SLP المخرجات أو ما يطلق عليه بالفرنسية la sortie. تلاحظون لباركور يوجد باركور واحد، هذا هو مسار واحد، وهذه الدوائر هي العقد أو ما يطلق عليها بالفرنسية les nœuds. وتلاحظون هذه العودة وهي الحلقة أو ما تسمى بالفرنسية لا بوكل. هنا بوكل ناقص H بريم P. إن أردنا حساب لا فونكسيون دو ترانسفير دالة التحويل لهذه المخطط يكون سهل، لكن نحن نقاط بسيطا فقط. نستعمل ماسون لا ريغل دو ماسون. قلنا قاعدة ماسون تستعمل في المخططات الصعبة. إن أردتم تمارين على مخططات صعبة اذكروها في التعليق. اذكروا في التعليق أنكم تريدون مخططات صعبة أو أمثلة صعبة ل ريغل دو ماسون. نقوم الآن بحل هذا المثال. nombre de parcours واحد égal 1. هذا هو nombre de parcours، لدينا واحد فقط. يعني P1 يساوي H ل P fois T ل P.
قلنا لو برودوي، يعني عند حساب نومبر P1، عند حساب P1 لابد من ضرب ال HP و TP. دلتا 1 إيكال 1. لماذا؟ لأن لدينا باركور واحد وغير متماس، لا يوجد لدينا تماس، لا يوجد لدينا مسارات أخرى متماسة. إذن دلتا 1 يساوي 1. نومبر دو بوكل، تلاحظون حلقة واحدة، نومبر دو بوكل 1. B1 يساوي H ل P moins H ل P fois T ل P. لابد من الضرب هكذا H ل P في الحلقة، في ما يطلق عليه بالفرنسية لا بوكل. لابد من ضرب H ل P في تي بي. في الباركور لابد من الضرب الخطي، يعني H ل P fois T ل P. وينتج لدينا B1 يساوي ناقص T ل P fois H بريم ل P. الآن نقوم بحساب دلتا. دلتا يساوي 1 ناقص B1 فقط. لا يوجد لدينا مسارين لاستعمال BE و BG، ولا يوجد لدينا 3 مسارات لاستعمال BE BG BK. لذا لدينا مسار واحد، نستعمل 1 ناقص B1. نقوم بالتعويض فقط. 1 plus TP fois H' ل P. الآن نرجع للقاعدة الأم. قلنا H ل P لا فونكسيون دو ترانسفير أو دالة التحويل هي H ل P تساوي مجموع PE دلتا E على دلتا. يستلزم أننا نقوم بالتعويض فقط، وأسمينا لا فونكسيون دو ترانسفير F ل P لأننا استعملنا H ل P من قبل، لأن هذه القاعدة قاعدة عامة و H ل P لدينا من قبل. إذن أسميناها F ل P دلالة على أنها فونكسيون يعني دالة التحويل. F ل P نقوم بالتعويض PE H ل P في T ل P في دلتا E. وبما أن لدينا مسار واحد، إذن نعوض ال E بالواحد. إذن P1 ضرب دلتا 1 ينتج لدينا TP H ل P. والمقام لدينا تعويض دلتا، ونتج لدينا 1 زائد T ل P H' ل P. وهذه هي دالة التحويل. يمكننا حساب دالة التحويل باستعمال فقط القانون العام، يعني دالة التحويل F ل P تساوي S ل P على E ل P. بما أن هذا المثال قلنا أنه بسيط، يمكننا استعمال تلك القاعدة أو قاعدة ماسون. وقلنا عموما قاعدة ماسون تستعمل في المخططات المعقدة أكثر من ذلك، معقدة. وقلت لكم اطلبوا في التعليق إن أردتم حل تمارين أكثر في قاعدة ماسون. وبهذا نكون قد أنهينا. لا تنسوا الاشتراك ولايك وجام منكم يحفزني على تقديم دروس أكثر. وشاركوا الحلقة مع أصدقائكم، وشكرا.